سلام ناس يوتيوب channel ቤተሰብ ከመይ ውዒልኩም ኣነ ሰላሚ እግዚኣብሔር ይመስገን ሎማዓንቲ ድማ ብሓዳሽ ቪድዮ ሒዘልኩም መፅአኒኹም ማለት እዩ እንታይ ይበሃል ኣሎ ፓርት ሒዘልኩም መፅአኒኹም ማለት እዩ ሎማዓንቲ ካብቲ ማለት ጀሚሩ ብዛዕባ ሸዊት ብዙሕ ነገር ተባሃለ ነይሩ ሓደ ግዜ ሕማቃት ፀለመታት ምናምን ክመፁ ከለኹ ንባዕልካ ሞጎስ ምስጋና زيادة بارن كل جو نجارتي فطر يوماتي كوا أتم دما تقاداسيت كوناني شويت يوماتي وشويت تي فتحسب يلن بعلت تعم دمتي أو كافتن نفوتوا درفتات كافتن نفوتون ديك أنستيو تجارو درفتي مالتي بتعم جوز خنا شويتها سلزي لو ما عند ما تايقات موان حد عندنا خنا سوايا أنا مجمرة سوايا عندنا برا مالتيو مسؤول 4 عامات يا حدار جيرا أفتر 4 عامات حدار الجورة تدما زنورة بحرياتا أنت يمثل كم يمثل نيرو سبعايا قال متى يجيرو بزعوا زنورة كابلا العكبة كده نجميرو كم زي يجير لا كاب تحت فتاري أنا فتيريا دع الولد ما أنا منا من دولة أم عليها سفح بزخنة على ما جيرو لا مالتي وسبب ما زيك بها زي نورو نيقوادا قد دايمبر دقوتي خاك نجرنك زارم زي قبونا جراتي بزح قطع أو تانيحو مالتيو سازي تخكليو خاماتي نستدما مبقسيو جيرو زنيو ويدما نعو كم جيرو نخوات حسب العلو زني إيه من الوقت يخون لولكوا أنا حنت بدي حج شهري لني ماتي وديسكا ودي فيديو. እግዚአብሔር ይመስገን የመጀመሪያው ዘፈኔ ስሰራ ነበር የታወቅኩት ግን ሞር ደግሞ እንዳልሽው ጸማኻኒ ደግሞ እዚህ ኢትዮጵያ ያለውን ሁሉም እንዲሰማው የተዳረሰውና በደንብ ከአድናቂዎቼ ጋር የተገናኙበት ጸማኻኒ ነው እንጂ አልበሙም ያው እንግዲህ የምትሰሪው ስራ ሁሉ ጊዜ ትምህርት ይሆንሻል እንደውም በዛ እድሜ እኔ አሁን የነበረኝ ፍላጎት ነው እንጂ አልበም መስራትም ያን ያህል ዕውቀቱም አልነበረኝም ግን በጣም ስለምወደው ሙያው በቃ በትንሽ ጊዜ ቶሎ አልበም ሰራው ቶሎ እንደዛው ዘፈኖች ለቀቅኩኝ እንደ እግዚአብሔር كمتي تسمعوا ولا لكم مالتيو أو EBS قال مدي جراليرا أفت قال مدي على جورة تدما أفت أستاذ حاول حساب نسو أي تقاوموا أي تسمع معنا مالتيو نمن تأيو إن حردا إلنا خوينا دما السو أفت أرت ينتفيو بزحن صراحة ميسرحيو أفت صراحة نرى ألبوم يخون كان صراحة دما حق زوايو مالتيو سلزي أما خاني كابت بلسي أنا اللي سرح هو تريحة أجل اللي سرح لي ودما ناي مجمرتها بعد الجزايد اللي سرح لي صراحتي بو فميسة نيتبل نيرة عبد عليسي تألم يا جيرا يكبل تنيحو مالتي كنت سمعود أناحكم أو نتوقفون كام نص فرماتي ونصار ما تخلي اللي سرح اللاسب نصو زيادة أما أخاني اللي بفلاي دما أو تقرأ يخون أو يتابع بفولي إنك تسمع كيلو يعتبر لا نا بيتي بلا ناتو صراحتي أي حسسني من تاريخي ومن كل نجار مزجو شلون خلنا من ما تيكونن كأو حليفنا جن حدا إننا خوينا شويت بتشاي كونتن بزحت دك عنستيو كم زعينة زين كم كاميرا سلمت أمبر دحر كاميرا كنيلك عنستيو كم زعينة سهر كلمني أو عند حدا إننا خوينا بتعمل كبيت كوت أرليخ المالجينا تحسوا خلها منامنسي بتعمل يخبي الماتيو حدا ودي تبعتين حنتو قال نستيتي كفكرة خلو حلافنت كوسدا لا ككنا خنا كفكرة كحالي لا كندبوا كندي أكون لا مالت أبو خي يدي خي حديكا مسوا أيكا ويدي ما مس أمين كتكون كل خات أبو خنا نديها نجورل كان لو نجرت السنخ جورل كان السنخ خمان لك حلافنت نخوسدا لك بقى أكن مسوا أيكا قلعة السم أكن مسويتو كم قلعة كتكنا خنا السم كم قلعة نخكنا خنا حاويرهم كعاوي حاويرهم كأرجو ينبر كأوجي السوسة اللي جبرلا وين سو كتصوات أو منامن مالت أيكونن بوسي كن وصلوا يبلنا إلى حس مالتيو ويدما تحنت قول نستيتي كن مرعوا خلنا ويدما كنفكر خلنا كم سرحتني غيرنا نخنا قلقلا ليك كنا السهم نخت حجزنا نسهم نخت حجزنا نخت كان خنبر نع أمتي خيانات كباريا وينات كسرحتني أخت كوني كونتن ويدما نسخبت قريت كأتي خيال للخا نسا ملالوات نحد ورحي ويدما نخلت عمد كتنح تخليها مسخا كنت نبر ويكأني مسخا تأرج مالتك نيكون تنمنتي زلك سنة حساب ويدما تزلك تحسسوا نسا بتعمل سلة تسيوف ومالتيو بس سبسي دما 4 عمد كي تنحو خلو بزحت زج أحج هو من جرات كم زنورو ينجر الله بلال عملهم كم زي تخيل لخونا نجرات حسبات كنا نجر كله بتعمل تجنا كم زنورات سلة تفكروا دما خمزي جالك كلها خلنا دما السا
بقولك نخي جرفاني لا إلكتريك معرمة حزيات خي النيرة من تايسي تشخ راسو كوا خان مفلاي لا إلكتريك تحزنا مرات مسيري تسمع النمبر استوصل ذفك أنا خير حد جاي لزي كونه تسي السون حد جاوي ما كأو نخط لك أمون خان خط فلا لوي ما بمه نخط فلا تحسن نيرة مسيري يسمعني من تاي حادثة كنا جر كله بتدينا جرو لك عيو حنقول اللي خفتنا بزت حساس وازي كأو مفلاي تجورو نارد كمان مسيرو يسمعنينا بتعمية أيافي كم زعينة زروا ويما هم زعينة أتحسوا كلنا يقولن إحنا بتمعر ندوليا تقول نسيتي بتمعر كتخبرنا ندوليا كتفكرنا ندوليا كتحليلنا ندوليا كمدينا كما أبونا خوينا اختكنا خلنا نفدان إحنا نبقولك فقري كبري حاليوت تقول نسيتي انتي تدلي تعينة سمعيت إني أوها كم عينة سمعيت أنت أوارق الله إلنا بزي سمعنا يا قطري إيهم بزتوا هالنا قطري اللي يفتحنا جري يلن إنسان بيتفكرنا نجري يلن نوع حركات خيرة مثالي ودي أنبر ما تم تقول ويا تنبرني مرجعة زي كوينو ويدما كواها لحشة ود سلة ركبيات خارج سلازي دما كلهنا أو حدركنا أتخلنا زحلفة نجر قدمي أم جمرتها كنفلتني إنها تسمني وكمايو دحرنا في هو نص مساعة نجن سل الحلفة نجر كم زي ملكتنا مجمرتها كنفلتني إنها تسبب حادث كعدل لنا دما مهين تواهيلنا كنسمع مع تزيكي لنا أو حنت جزء بحدا كنبر تزيكي لنا دما كافتا زتفعل لنا معلتي كم زي نفلت كنكون إننا ويدما سمارت نجارات ويدما كان نقحات سوات زبسلنا بتمرتي بتحساسوا حنقولنا لبسنا نحب داخوينو بيتسب نجار فتير كم كتنبر تخليها جدا بخراكتي فلا لو ويدما بتسألي ويدما كم زي بتسألامة 4 عامات بحنت عن النمط دحر 4 عامات نسو 3 قول عولي دولو هذا عبي تما شو ما انت عملت يا جيرا ما تحجي بورميو خاوا 10 عامات زي اب هو تبع حدا راو كالي هو تاع النسو مالتينا سلازي دحر 10 عامات ويد ما دحر 15 عامات منامن تزيلو وحجي كان بحد شرعيلو سلناتا ابلا العروس مرة يبايزوي مرة يلطيف كم زجيرونا ملع زتمتا تنيروس مسؤول كتنبر يكون مسؤول كتحضر نساعات مسؤول كوفيا انجي كتكبر كمان بتعمي لتأيف مالتي مساخة حدا تزجبر سب ندحر نتأنت لي يسمعك هاينو اسريت كم زل خان نحب يسمعك هاينو زي بتعم جبلينا لك قعتي حواتي زاروم قالات كمي عينة جنريشن نانينا أو كمي عينة تيوت نانينا انتي عينة زمني نانينا بس نايك أدمنا ناي حج خمين من الوقت نايك أدم ناي ولدنا لنورو كم أخن كون تحت دينا خون أي خلني وناو كمل ساي خلني نقدمي تزي كويننا مستلمن تتنقصها أصلا نتاقوان سيت عينة لي كونتي اللي بلبا تتأمتنا يطبق يوجد أقط أزي كونتي وش تتأمتنا يتنبونا يطبق مشيرود يسمعني مالتيو جايسنا نيلو ما عندي فيديو زي أتمثلني راح أدش لهمكم سبسكرايب مقار أي ترسعهم وان توم بس يوم اسكداي हमने न जाने क्या सपने दिखाए غير خلنا بالعمس تاني صار زعول عقلي لاني خمزي عيبلن حق زي تبقيت ان انا يركي بتعمي يا نعوز فاسو عم خبيت جزي حلفنا سرعة تسرح خمجاتنا كونه بس أبقرا ودي قرتاي ليا